حبيبي يا حسين نور عيني يا حسين مو كربلائي. يا حبيبي يا حسين نور عيني يا حسين يا مالي يا ولد عيني تقدرون تلطمون يلطم يقدر يلطم 3 دقات يلطم ما يقدر يقعد. يا ابن أم عالتي بان عفتك رمية التعين على ايدي عود. يا ابن ام عالتربان عفتك رمية عين العمى ولا شوف ذي يا ابن ام عالتربان عفتك يا ابن ام عالتربان عفتك عن العمى ولا شوف يا ابن ام عالتربان عفتك عين العمى ولا شوف لي كلمتي يا خويا خليناك على القبر عاري يا خويا خليناك على القبر عاري مغسل بفيض دماك والجفن داري روحي بقت وياك والجدم ساري امشي ودير العين للفاضري امشي ودير العين للفاضري ادري بسهم مسموم كبدك تقطع ادري بسهم مسموم كبدك تقطع الصواب ما اقبل صار والمقفى ما طلع ذاك السهم يا حسين قلبي تقطع سمى بضمير حشاينا سيري يا ابن امي ادري الخيلها شيمة صدرك يا ابا عبد الله يا ابن امي ادري الخيلها شيمة صدرك زيدي على التربان وسادتنا حرك يا حسين انا بممشاي حي يارني امرك
لكن فراقك صار غصبا علي. الأشياء الذي بالحاج كاظم منذور كربلاي. يا ابن أمي أدري الخيلها شيمة صدره بيدي على الكربان وسادت نحرا. يا حسين انا بممشاي حيرني امرا. لكن فراقك صار غصبا علي. لكن فراقك صار غصبا علي. غصبا علي يا حسين عن غاب رعيفتك. يجي يا اخو يجي. غصبا علي يا حسين عن غاب رعيفتك. والحجر لو ما كان يفضخ جبهته ما كانت من الصوت تتلوع ختاوى. ما كانت من الصوت تتلوع ختاوى. نوبا طيمتني ونوبا اشقو بيدي. نوبا طيمتني ونوبا اشقو بيدي. حالة غصب يا حسين عنك مشينا يا ابا عبد الله. حالة غصب يا حسين عنك مشينا. يا ابن امي من هو بين وين جايت فينا. تجدد عهد وياك لا تسكينا. مانعها ضرب الصوت من آلومي. مانعها ضرب الصوت من آلومي. حالة غصب يا حسين عنك مشي. اردقعي ترى على هواك. حالة غصب يا حسين عنك مشي. انا اسمعني غات اسمعني غات اسمعني. الهي بغربة الحسين تقبل منا هذا القليل. هو بعدنا اليتين ثلاثة ترها بعد ما الى ما انا بلي فات يمي حسين. انا لكن قاب عيب الهم
زينب لي فات يمي حسين انا لكن قابع بالهم تقل يا ضي عيوني علي من هل إذا عملت تعنت لي يا أهل الخيمة تفسر الصخر وأنتها طبت قعدت قبالك وعلى خدته دمعتها تقل عليك ظل عمي المهضومة مصيبتها سولف لي يا نور العين أنا لا تخفي علي حسين علي من هل فزع صوبين وشوف بك ثور عجل خيل الوادي كربال غيم يا ويلي من سمعها حسين انا سالت دمعة عيونه يقلها فسولف ليك وجهك ينخطف لونه شتلي وشت لها البيتي يا اختي عدا يردونه لا بيد ما تشوفيني فوق الفرم قاطعيني يا اختي لا تنوحيني بالك عاد يتام النار لو شبت بالمخيم تقل كتابك يا حسين انا من هالناس شاوينا قل لها يا ما يلعن كلها نقول علينا تقل حمل ضعونك وسدر للوطن بينا يقلها ما يخلوني أسدر بعد بضعوني نيتهم يقتلوني يا اختي ولا بدي تشوفين نشيب يقطر من الدم ولا كبار على الأرض ما تروح يا اختي عيونك تشوفه وجاسم على ترى مرمي بدال العرس والحب اخوك على نهر نايم ويما مقطع جفوفه ويما راعيته ويما راعيته وجوده وعينه بسهم ممروده بطل حيلي على جنوده لو شفتيهن بكتره وشيبه يقطر من الدم لا اله أفعلا من تلتجي من بعد ما علمت ليس سواك من حمى وبك الأرض استقر والسماء يا مرج يا نار
طيب اسمع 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 اسمع. الهي بشرف الحسين يا رب اقضي حوائج المحتاجين يا رب. الهي بمرض زين العابدين يا رب عافي جميع المرضى يا الله. الهي انصر المسافرين ان شاء الله سالمين يجون ويرجعون ان شاء الله، واجعلنا من زوار الحسين ومن خدام الحسين ان شاء الله محروسين ان شاء الله. الى امواتنا وامواتكم والى روح خدمة الحسين عام رحم الله من قرصه.